الرسالة دي للكابتن أبو تريكة، الرسالة دي مش من حد غريب يا كابتن، دي رسالة من واحد من الملايين اللي شجعوك وهتفوا باسمك وفرحتهم ببطولاتك، رسالة من قلب بيحبك بس صعبان عليه غربتك، وصعبان عليا إن نجم بحجمك وبجماهيريتك يفضل واقف في نفس النقطة بعد كل السنين دي. كابتن احنا بقالنا 12 أو 13 سنة في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي، عدوا علينا مش مجرد وقت أو سنين عديناها، دي سنين كشفت المستور للدنيا كلها. العالم اتغير يا كابتن واحنا نفسنا كبرنا واتغيرنا ونضجنا، زي ما قالوها زمان اللي ما يشوفش من الغربال يبقى اعمى. نضجنا وفهمنا اللعبه وقرينا في الاجندات اللي كانت بتطبق علينا ضد اكل عيشنا وامننا. كابتن ابو تريكه الاعتراف بالحق فضيله، مصر والرئيس السيسي وبعد مرور ال 12 13 سنه دول محتاجين منك وقفه صراحه. كلنا في وقت من الاوقات حكم حداثه السن او قله الخبره السياسيه وقتها كنا بنميل برضو حاجات بسيطه كده او بنتعاطف، مع مرور الوقت ومع الحاجات اللي اتكشفت لنا فعلا ظهر قدامنا الحق بالمواقف، رجعنا وامنا وعدلنا افكارنا. لكن الكابتن ابو تريكه يختلف عن اي حد، انت مش شخص عادي علشان ترجع كده من سكات، انت وراك ملايين يا كابتن واغلبهم دلوقتي عيال صغيره، ومن كلامنا احنا عليه في جيل جديد طالع وارث عن الجيل اللي قبله انه يشوفك قدوه، ومع حماس بدايه العشرينات ممكن يروح مع افكار بطلت فعلا وما بقاش ليها قيمه لمجرد انه بيحبك يا كابتن. هو ما شافش اللي احنا شفناه وما عاش اللي احنا عشناه يا كابتن، اللي احنا عشناه على الارض وفهمنا بعد كده ده كان بيحصل ليه. انا شايف ان رجوعك يا كابتن وبحب الناس ليك اللي مستمر لغايه النهارده مش محتاج عند ولا مكابره ولا مناظرات، رجوع يا كابتن محتاج شجاعه الفرسان اللي احنا متعودين عليها منك في الملاعب. محتاجين منك رساله واضحه، كلمه من قلبك تعتذر فيها عن ميولك في وقت انها كانت بدافع العاطفه او حداثه الخبره. قول واكد للشباب يا كابتن إن مع التجربه والنضج كشفوا ليك ان بلدنا وامنها اهم من اي شيء. اكد لهم ان القياده المصريه شالت شيله عظيمه في وقت دول تانية تاهت. ماجيك الغربه مره ومكانك الطبيعي وسط اهلك وناس. اختصر علينا المسافات وصحح المفاهيم قدام الملايين اللي مستنيين خطوه من امير القلوب، خطوه شجاعه تليق بيك يا كابتن ابو تريكه. مصر غاليه والبلد دي تستاهل اننا نتجمع عشانها، اهم شيء نتعلم من دروس الماضي، وانا وانت عارفين ان البدايه لازم تكون من عندك.